احكي لكم حكاية من البستان برضو، طولت عليكم انا. طيب ما احنا بقى ها طيب تزعليش. في حكاية اسمها لقديس اسمه الأنبا أغاثون. الأنبا أغاثون ده كان بيحب يعمل رحمة كتير. وبعدين مرة ايه، هو في مغارة الأنبا أغاثون، مرة شال الجفف بتاعته شغل يده اليد بتاعه ورايح ايه يبيعها في السوق. زمان الرهبان كانوا بيشتغلوا القفف وايه وياخدوا شغل ايديهم ويبيعوه في ايه في السوق، وياخدوا ثمن الشغل اليدوي ده يعيشوا بيه والباقي يتصدقوا بيه على ايه على الغلابة. فقابلوا واحد بعد عنكم عنده جزام. طبعا انتوا عارفين مرض الجزام ده ايه معدي جدا وما بيشفاش، بالذات زمان. عبارة عن ان ياكل الاطراف ويخلي الواحد فيه قروح على طول، ويبقى منظره صعب قوي، ويبقى متألم ومعدي جدا. المهم ايه، فقابلوا الأنبا أغاثون، فعمل زي السامري، راح ايه السامري الصالح، شال المجزوم لغاية السوق واداله اكل وشرب. وبعد ما باع شغل يده ورجع له سأله انت بعت بكام؟ رد عليه قال له بعت بكذا وكذا. قال له طب اشتري لي شبكة واشتري لي الحاجة الفلانية، وطلب منه ايه شوية طلبات. قال له حاضر. فاشترى له الطلبات بمعظم الفلوس اللي باع بيها ايه الشغل اليدوي بتاعه. وبعدين قال له طب من فضلك شيلني تاني ووديني المكان اللي انا ايه كنت قاعد فيه. قال له طيب حاضر. فراح شاله ووداه ايه المكان اللي هو كان قاعد فيه. وهو لسه هينزله بص لقاه طار من فوق كتافه وطلع على فوق. قال ايه ده؟ بسم الاب والابن والروح القدس باسم الصليب. فقال له ايه؟ فقال له مبارك انت من الرب الذي خلق السماء والارض. وبعد ما طار بقى قال له ان هو ملاك بعته ربنا ليه يعني يختبر محبته وإيمانه وكده يعني. طبعا انتوا كلكم سمعتوا عن أنبا برام وازاي كان بيعمل ايه، بيعمل رحمة. فمرة أنبا برام كان عنده وكيل، والوكيل ده بيبقى ايه راهب. فأنبا برام قال له يلا رايحين لأبونا البطرك يا ابني. زمان كانوا يقولوا أبونا البطرك، ما يقولوش سيدنا. سيدنا دي كلمة دخيلة تركية على الكنيسة. وأنا جيت لقيت الرهبات الكبار يقولوا أبونا البطرك، أبونا الجمص، أبونا الأسقف، أبونا المطران. كلمة أبونا أحلى. فقال له يلا يا ابني نروح عند مين؟ عند أبونا البطرك. فقال له حاضر سيدنا. فالمهم ايه، فهو رايح في السكة كل ما يقابله، انتوا عارفين أنبا برام كان عنده شفافية، كان يحس بايه بالروح. يقابل واحد كده يبقى ماشي عادي يحس ان ده محتاج وغلبان فيديله ايه اللي فيه النصيب. فكل واحد يقابله الفلوس مع ابونا الوكيل، هات يا ابونا الوكيل، هات يا ابونا الراهب. يدي بقى يدي يدي يدي. وهم راجعين قال له بص سيدنا
اوعى تدي حد تاني، يا دوبك الفلوس اللي فاضله معايا على كد ايه التذكرتين. فقال له يا ابني ما تقولش كده، ده ربنا هيدبرها. قال له طب ازاي؟ قال له بس هتشوف. فالمهم ايه، وهو راجع خلص كل الفلوس، راح المحطة محوش ولا ايه ولا مليم. فابونا الوكيل متغاظ متضايق، طب هعمل ايه؟ فيقول له طب سيدنا هنركب ازاي؟ يقول له يا ابني اركب هتشوف. فركبوا. بعد ما ركبوا بص لقى واحد ومراته ومعاهم طفل شايلينه، ودخلوا الايه القطر. فبصوا لقوا مين؟ أنبا برقام. فجريوا عليه، يا سيدنا يا سيدنا انت مش عارفنا؟ قال لهم لا يا ولادي مش عارفكم، ده احنا اللي ما كناش بنخلف ورحنا بره وهنا في مصر وخدنا علاج كتير وما فدناش العلاج، وبعدين ربنا ادانا الطفل ده واحنا رايحين لك هناك عشان نشكرك. خلاص ما دام شفناك خد النضر بتاعنا. النضر بتاعهم ظرف كبير مليان ايه فلوس، والتذكرتين صرف فيهم دول درجة اولى. قام بص للوكيل قال له شفت؟ ها يا ابني ربنا دبرها ولا ما دبرهاش؟ قال له ايه؟ قال له دبرها. احكي لكم حكاية تاني برضه عن الانبا ايه ابراهام. المطرانية ادمت، فقام ايه ابونا الوكيل والاباء الكهنة لموا تبرعات من ايه من الشعب عشان يبنوا ايه مطرانية جديدة. قام راحوا ودوا الفلوس عند مين؟ عند انبا ابراهام. فما ودوا الفلوس عند انبا ابراهام، انبا ابراهام مديها لايه لحبايبه. كان يقول لهم يا ولادي دول الجيش اللي هيدخلونا ايه السماء على يعني اخوة الرب. فالمهم ايه، فلما ادى الفلوس قام المجلس الملي اشتكى مين الانبا ابراهام عند مين؟ عند البابا. فالبابا بعت يشوف الحكاية دي، وكان ايه بقى يعني البابا بيحبه خالص لان عارف ايه قداسته. فالمهم عايز يكلمه بهدوء كده، فكان في زيك شمس زي الحبل صغير. فأنبا ابراهام داخل تعبان قال له بعد اذنك يا ابونا البطرك انا راح احط الفراجية على الحبل. بص بيقول له حبل ايه ده؟ على طول قلع حطه على ايه على الشمس، اتعلقت الفراجية. قال له خير يا سيدنا ان شاء الله خير انا تحت امرك وكده. قال له لا ولا حاجة اذكرني في صلواتك. وراح راجع. وبعدين راحوا اعترفوا له احنا رحنا اشتكناك للبابا وكده. قال لهم يا ولادي بدل ما نعمل مطرانية في الدنيا هنا عملناها فين؟ فوق. كلكم كل اللي اشترك فيها هيسكن فيها بعد عمر طويل. فيعني عمل الرحمة حلو بينجي من حاجات كتير. وطبعا بنخزنه فين؟ فوق في السماء. فربنا يكون معاكم ويحافظ عليكم وكل سنة وانتم طيبين، وان شاء الله ربنا كده يديكوا طولة العمر والصحة والفرح والهنا والسرور